مرحبا بكم لي زامي في هاد لا فيديو جديده اللي غادي نبداو فيها الموديول ديال الميكرو ايكونومي. الوغ كوم دي غران بارتي في هاد لو كور غادي نشوفو ديفينيسيون ديال الميكرو ايكونومي وغندرسو الكومبورتمون ديال الكونسوماتور وحتى ديال البرودكتور. الوغ الا مشينا وبدينا مع لا ديفينيسيون ديال الميكرو ايكونومي قلنا بلي ليكونومي اون جينيرال اللي هي ديك لا سيونس اللي كتدرس ليا كيفاش ليتر هومان يوصل لي بوزوان ديالهم اللي قلنا بلي سو سون دي بوزوان illimité en aménageant la gestion ديال دوك لي ressources rares. اوكي لا ميكرو ايكونومي دونك كتكون بالتدقيق ان كيفاش كتخلي هذاك ليتر هومان فاش يوصل داك لو بوزوان ديالو اوكي ولكن انه يوصل ليكيليبر ديالو لي بوين ديكيليبر ديالو يحقق ليكيليبر ديالو بدون مانيير اوبتيمال بافضل طريقه et d'une manière rationnelle بلا راسيوناليتي بالعقلانيه. Alors la microéconomie est la science qui étudie les comportements humains individuels des agents économiques en termes de leur capacité à utiliser d'une manière optimale يعني بأفضل طريقة هذوك les ressources dont ils disposent pour satisfaire les besoins. Alors le consommateur غادي نشوفوا الكونسوماتور الكومبورتمون ديال الكونسوماتور وديال البرودكتور. لي كونسوماتور هما لو دوموندور اللي كيطلبوا ليا هذوك لي بيان اي لي سيرفيس و لي برودكتور هما اللي كينتجوا ليا لي بيان اي لي سيرفيس. alors الا مشينا بدينا مع l'étude du comportement du consommateur. هنا خاصنا ندرسوا اولا خاصنا نحسبوا ليتيليتي ديال هذا الكونسوماتور. كنعرفوها بواحد لا فونكسيون اللي هي كتكون en fonction ديال لي بيان x et y. OK, c'est le niveau d'utilité atteint par la consommation des quantités x et y. Mais les propriétés ديالها c'est une fonction اللي هي croissante à un rythme décroissant. علاش حيت لي la consommation la consommation des biens x y هي quand il كتزاد augmente ولكن ما عندي انا كنكون satisfait من هذاك لو بيان و لو ريتم كينقص. الاول كنكون محتاجو دون فاصون زعما كبيره وانا كنكونسوميه وهذاك لو ريتم كيهبط. OK, c'est une fonction croissante à un rythme décroissant. OK, باش نحسبوا هاد l'utilité ديال هاد le consommateur, on a deux méthodes. On a la méthode cardinale et on a la méthode ordinale. غادي نمشيو غادي نبداو مع la première méthode اللي هي la méthode cardinale. شنو كنعني بلا méthode cardinale؟ La méthode cardinale هي شي حاجة اللي كتكون chiffrée, mesurable. OK? هنا le consommateur mesure numériquement la satisfaction procurée par la consommation d'un ou plusieurs biens. ناخدو هاد ليكزامبل اللي عندنا هنا. on propose مثلا نتا ولا انا كنا في واحد ليتر هومان في واحد ديزير في واحد الصحراء. اوكي جاهل عطش غيمشي غادي يبغي يساتيسفي لو بيان ديالو هو لي ان فير دو. اوكي في الاول كونسوما ليا ان فير دو. اوكي هنا لوتيليتي توتال ديالو كانت 8. ابري كونسوما ليا 2 فير دو كانت لوتيليتي توتال ديالو 15. 3 21 4. اوكي هنا عندنا لي زيتيليتي مارجينال. لوتيليتي مارجينال هي لوتيليتي اللي كنا شفنا دابا فاش كنقول اوتيليتي يعني بلا اوكين ديزيناسيون راه كتعني لوتيليتي توتال. هنا لوتيليتي مارجينال حتى غادي تعرفوا عليها وهي كتكون هي لا ديرنيير اوتيليتي كونسومي ديال داك لو بيان. غادي نعرفوا كيفاش كنحسبوهم بجوج. الا كانوا عندي لي كونتيتي لوتيليتي توتال خاصني نحسب لوتيليتي مارجينال. لوتيليتي مارجينال كتكون هي la delta ديال les utilité totale sur delta ديال les quantités. يعني la variation ديال l'utilité totale على la variation ديال les quantités. بحالاش بحال دابا انا غادي نحسب هنا. اوكي هي 8 sur 1 8. الثانيه هي 15 moins 8 يعني la variation ديال l'utilité totale sur la variation ديال les quantités هي 2 moins 1 etc.
إلى العكس عندي لي كونتيتي عندي لي زيتيليتي مارجينال بغيت نحسب لي زيتيليتي توتال ليتيليتي توتال هي لا سوم ديال ليتيليتي مارجينال اوكي هنا 8 هنا إلا بغينا 15 كيفاش راه هي 8 بلس 7 إلا بغيت ديال هنا ديال لا كونتيتي 3 الوغ هي 8 بلس 7 كانت عندنا هي 15 بلس 6 هي 21 اوكي هنا عاوتاني غادي نزيدو هاديك 21 نزيدو عليها 3 هي 24 اكسيتيرا هنا عندنا 0 الوغ 24 بلس 0 هي 0 هنا شنو كتعني عندي 0 هنا 0 سي لو بوين دو ساتوراسيون صافي هنا وصلت لو بوين ديال الساتوراسيون ديالي مبقيتش مازال غادي نزيد ان فيغ دو كتسمى لو بوين دو ساتوراسيون فوالا هنايا عندنا كيف ما قلنا لوتيليتي توتال ديجا هضرنا عليها كرواسونت افيك ان ريتم اللي هو ديكرواسونت وفي لو بوين دو ساتوراسيون يو تي كتبدا تهبط هنا باش كنوصل لا ساتوراسيون ديالي راه اوتوماتيكمون لوتيليتي توتال ديالي كتبدا انها تنقص ولوتيليتي توتال عرفنا كيفاش نحسبوها هي لا سوم ديال لي زيتيليتي مارجينال ça marche هنا هضرنا على هنا ان هاد اس هي لو بوين دو ساتوراسيون كاين ما قبل هاد لو اس ما قبل لو بوين اس قبل ما نوصل للساتوراسيون ديالي كتسمى نون ساتوراسيون اذا هنا واحد لو برينسيپ مهم خاصنا نعرفوه هو لو بوين دو نون ساتوراسيون quand le consommateur cherche toujours à augmenter la quantité consommée des biens alors هنا كيف ما قلت لكم هي هاد لا بارتي اللي هنا قبل ما ان لو كونسوماتور يوصل لو بوين دو ساتوراسيون ديالو يعني مازال كيقلب على انه يزيد في لا كونتيتي كونسومي ديالو باش يوصل لو بوين دو ساتوراسيون هذا فيما يخص لي بروبريتي ديال لوتيليتي توتال دابا نشوفوا لوتيليتي مارجينال لوتيليتي مارجينال سي لا ديرنيير unité consommée ديال بيان اوكي هذه لا ديفينيسيون ديالها propriété ديالها elle est toujours décroissante وهذا كيجينا من لا لوا لا بروميير لوا ديال غوسن اوكي il a directement سولكم شنو هي لا بروميير لوا دو غوسن راه هو اللي كيقول بلي l'utilité marginale est toujours décroissante d'accord في البوين ديال saturation UM l'utilité marginale est nulle كتولي كتساوي صفر اوكي و l'utilité marginale شنو كتساوي قلنا هي la variation ما بين les utilités totales sur la variation ديال les prix نمشيو نشوفو لو كا الا كنا غنكونسوميو دو بيان دابا الكا فين كنا كنكونسوميو ان بيان راه باين عرفنا l'utilité totale لي بروبريتي ديالها كيفاش نحسبوها وعرفنا لا ميم شوز بالنسبه للutilité مارجينال حتى هي اوكي الوغ هنا غادي نمشيو الا كانوا عندنا دو بيان انا غادي نكونسومي واحد لي دو بيان كيفاش اون كا هنايا اون كا المهم كيفاش كنحسبوها بلا لا ديريفي بارسيال شنو كتعني لا ديريفي بارسيال انني كنحسب لا ديريفي ديال واحد لو بيان بالنسبه للفاريابل وكنخلي لي زوتر كونستانت هنا هاد لو ريزونمون اللي كنديرو هنا ديال انني كنديريفي واحد وكنخلي الاخر كونستون كيتسمى لو ريزونمون توت شوز باغايير وتقدروا تسمعوا خاصكم تعرفوا شنو كايني consiste à considérer l'évolution d'un variable قلنا en gardant toutes les autres variables constantes يعني هنايا حنا خدينا ليكزامبل دو بيان يعني اللي غينطبق عليا لا دو بيان راه غينطبق عليا على 3 بيان اي 4 بيان اكسيتيرا اوكي باش نفهموا هاد لو برينسيپ كثر نشوفوا هاد ليكزامبل عندي انا اون شوميز عندي اون بير دو باسكيت لي شويتي ديالهم 15 دوني هادي دوني لي شويتي ديالهم 15 الوغ انا مشيت خديت دو شوميز وخديت دو باسكيت دو بير دو باسكيت فاش جيت لقيت بلي ليتيليتي توتال ديالهم 20 اوكي دونك هنا من 15 ل 20 عندي 5 utilité ولكن هاد 5 utilité انا بغيت نعرفها واش تزادت ديال لا شوميز اللي زدت ولا ديال لا بير دو باسكيت اللي زدت
هنا ميمكنش ليا نعرف بيان سور، حيت هاد 5 راه ديالهم بجوج ديال ليتيليتي دو شوميز زائد ليتيليتي ديال لا بيغ دو باسكيت اللي زدت. ما نقدرش نقول بلي اون يوتيليتي للشوميز اي 4 الباسكيت ولا 2 لهادي و 3 لهادي، جو بو با. الوغ هنا كيفاش غادي نعرف ليتيليتي دو شاكان دو شاكون؟ هنا فين غادي نستعمل لو ريزونمون دو توت شوز باغ ايور اولا لا ديريفي بارسيال، انني غادي نخلي وحده كونستانت وغادي نفاريي الاخرى. ناخدو هنايا قلنا دائما هاد دوني باللي لوتيليتي ديال دو شوميز دو بير دو باسكيت 20. هنا غادي في الاول غادي نخلي الشوميز كونستانت، اوكي، وبدلت الباسكيت. عاوتاني دوني قالوا لي هنا بلي راه لوتيليتي ديال انك فاش خديتي اون باسكيت اون بير دو باسكيت زايده راه هي 21. الوغ 21 ناقص لوتيليتي ديالهم بجوج غادي تبقى ليا الوغ هاد راه هي لوتيليتي ديال الباسكيت بوحدو حيت هما اللي بدلت، اما لا شوميز راه خليتها كونستانت. اوكي، غندير دابا العكس، غادي نجي غادي نخلي لي باسكيت كونستانت وغادي نبدل لوتيليتي ديال لا شوميز. غادي تعطيني هنايا عاوتاني دوني غايقول لي بلي لوتيليتي ديالك فاش خديتي غير لي شوميز راه 24. الوغ غادي ندير نفس الحاجه لا سوستراكسيون، غادي نحيد لوتيليتي لوتيليتي ديالهم بجوج غنحيدها غير من ديال الباسكيت باش نعرف ديال الباسكيت بوحدها. الوغ هي 4 لوتيليتي ديال لا شوميز هي 4. اوكي، الا جينا ودرنا 4 بلس 1 راه غادي تعطينا هي 5 اللي كنا لقينا هنا في الاول في ليتيليتي ديالهم بجوج. غير دابا عرفنا هاد 5 كتنقسم عليهم بان عندنا 4 ديال الشوميز و 1 ديال لي باسكيت. اذا هنا شنو غادي يختار لو كونسوماتور؟ بيان سور غادي يختار لا شوميز حيت هي اللي عندها لوتيليتي كبيره 4. كيفاش كنهضروا على لو شوا هنايا؟ لو كونسوماتور كيفاش كيدير لو شوا ديالو هنا؟ فاش كيكون عندي دي بري ديفيرون، اوكي، ما عنديش لو بري ديال لا شوميز هو لو بري هو الميم لو بري ديال لي باسكيت. هنا جو كومبار بارابور لو بري دو شاك بيان. الوغ كناخد ليتيليتي مارجينال ديال الشوميز سور البري ديالها، وكناخد ليتيليتي مارجينال ديال الباسكيت على لو بري ديالها بارابور لو بري ديالها، اي ابري كنكومباري لي دو رابور وكنشوف اللي كبير دونك هو اللي غادي يكون بلو اوتيل بالنسبه ليا. هنا الا خدينا دي بري ايدونتيك كيف ما سيبوزينا في هاد ليكزامبل اللي خديت قبل، هنا كنكومباري لوتيليتي مارجينال ديال لا شوميز مع لوتيليتي مارجينال ديال لي باسكيت. بحال هنا فاش قارنتهم لقيت بلي لوتيليتي الكبيره هي ديال لا شوميز، دونك اختاريت انني غادي نشري لي شوميز هما الاولين. هما حدي انا كنشري في لي شوميز حتى كيوليو عندي شريت المره الاولى لي شوميز، الوغ المره الجايه لوتيليتي ديالها غتولي 3. اوكي، وليتيليتي ديال الباسكيت مازال 1. المره الاخرى عاوتاني غنشري لو شوميز حيت ليتيليتي ديالها هي اللي باقا كبيره غتولي 2. عاوتاني المره الاخرى غادي نشري لو شوميز غتولي ليتيليتي ديالها 1. غادي يولي ليا ليتيليتي ديال الباسكيت 1 وليتيليتي ديال لا شوميز حتى هي 1، دونك انا غادي يوليو كيتساواو. الوغ فاش كتولي ليا لي دو زيليتي كيتساواو هنا صافي لو كونسوماتور كيولي انديفيرون في انه شنو يختار، مبقاش عنده مشكل. ايوا هنا سالات لا ميكرو ايكونومي، هنا سالات الدور ديال لا ميكرو ايكونومي حيت وصل لو بوين ديكيليبر ديالو. الوغ هنا غادي نكونوا سالينا في هاد لا فيديو باش ما تكونش لا فيديو طويله بزاف، وفي الفيديو الجاي غادي نكملوا نشوفوا لا ديريفي بارسيال ماتيماتيكمون كيفاش كنحسبوها ونكملوا لو كور ديالنا.